ويمر العمر بنا ونمر على أفكار فيها ما ينفعنا حين بعقل نختار. الماضي يهدينا خير دروس للعمر، والحاضر بيدينا نهديه حصاد الفكر. والحاضر بيدينا نهديه حصاد الفكر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. كيف نحاور أصحاب الأديان الأخرى أو حتى الطوائف الأخرى؟ كيف يتم النقاش؟ أولا يجب أن نطمئن، ويجب أن لا نخاف. لن يشاد هذا الدين أحد إلا غلبه. هذا الدين متين، هذا الدين قوي، هذا الدين مبني على أسس علمية ومنطقية وشرعية عميقة، ويتعامل أيضا حتى مع خلجات النفس الإنسانية. فلا تخشوا الحوار. بعض الناس يريد أن يلغي الحوار، يريد أن لا يناقشهم، وبعض الناس يدخل في الحوار وهو مستعلي متكبر. أنا لم أرى غرورا أشد من غرور المتدين. لا تغتروا بدينكم. في النهاية نحن رحمة للعالمين، نحن لسنا فوق العالمين، نحن رحمة للعالمين. إذن هذا الحوار له أسس. أولا، الأساس الأول هو أننا سنناقش بقوة، لكن لن نستعمل عقلية التنافس. شوف القرآن يعلمنا منهجية لطيفة، يقول: وإنا أو إياكم لعلى هدى أو في ضلال مبين. ممكن إحنا ممكن أنتم تكونوا صح، ممكن إحنا ممكن أنتم نكون غلط. فإذا سنناقش، نعم سنناقش بقوة، لكننا لن ندخل بعقلية التنافس الذي نحن نريد أن ننتصر. نريد أن نصل إلى الحقيقة، نريد أن نثبت لكم الحقيقة، وقد تثبتوا لنا الحقيقة. قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين. أيضا مبدأ آخر، وهو يجب أن نلغي عندنا وعند المقابل الإيمان بالتبعية. مرفوض، هذا في ديننا مرفوض. إنا وجدنا آباءنا على أمة وإنا على آثارهم مقتدون وإنا على آثارهم مهتدون. هذه كلها آيات تدلنا على هذه المسألة. فإذا جينا وقلنا لهم: طيب أنتم وجدتوا آباءكم على أمة، لا تقتدوا بهم، لا تسيروا على نهجهم، اسمعوا للحق. وقالوا لنا: أنتم وجدتوا آباءكم على أمة، لا تقتدوا. طيب يا ما عندي مشكلة، تعالوا اثبتوا لي. قل إن كان للرحمن ولد فأنا أول العابدين. اثبتوها وأنا معكم. هكذا يعلمنا القرآن، قوة لكن دون تنافس وإلغاء للإيمان بالتبعية. الأمر الثالث هو استعمال المنطق والدليل والبرهان. قل فلله الحجة البالغة. حجة، دليل منطقي، هذا معنى الحجة، دليل منطقي بالغة، يعني ستصل بنا إلى الحقيقة، ستثبت لنا الحقيقة، حجة بالغة. فلا تخشوا النقاش ولا ترفضوا المنطق، هذا هو الأصل. أيضا يجب في الحوار مع الأديان الأخرى والطوائف الأخرى الأدب وحسن الاستماع. شوفوا النبي صلى الله عليه وسلم في العهد المكي كان يلف على القبائل في الحج، فسمع أن واحد من عظماء وحكماء العرب الكبار اسمه سويد بن الصامت جاء إلى الحج، فذهب إليه النبي صلى الله عليه وسلم قال: يا سويد اسمع مني. قال: لا حاجة لي، فعندي خير مما ستقول. النبي صلى الله عليه وسلم استغرب، قال: ماذا عندك؟ قال: عندي مجلة لقمان. المجلة يعني العدد القليل من الصفحات، حكم لقمان حافظها سويد. فالنبي صلى الله عليه وسلم قال: فأسمعني. فبدأ يسمع عليه حكم لقمان، حكم عظيمة. فلما انتهى سويد، شوفوا الأدب، ماذا قال النبي صلى الله عليه وسلم؟ قال: يا سويد هذا كلام حسن وعندي خير منه. فاستغرب سويد، أول مرة واحد يقول له الكلام. قال: فأسمعني. فأسمعه القرآن. إذن النبي صلى الله عليه وسلم استمع حتى مع الوليد بن المغيرة ولا مع عتبة بن شعبة. فلما جاء يحاور النبي صلى الله عليه وسلم يعرض عليه العروض، والنبي صلى الله عليه وسلم يسمع. لما انتهى قال: أفرغت يا أبا الوليد؟ فاسمع مني. إذن أدب واستماع.
أيضا لنتذكر مبدأ رئيسي. أحيانا المخالفين وأصحاب الأديان والمذاهب والطوائف الأخرى يأتون إلينا بحجة قوية. طيب إذا حجة قوية أمامي حلين: إما أستجيب للحجة أو أتذكر أن أنا ما عندي علم كافي فأطلب وقتا، هذا حق مكفول للطرفين، أطلب وقت، خليني أبحث، خليني أسأل العلماء، خليني أتأكد. وتذكروا أن كما قال علماءنا أن الجاهل لا يناقش والمقلد لا إيمان له، فلا تقلدوا وجاهلوا وتحاجوا بالعلم والمنطق والأدب والدليل والبرهان. هكذا نحاور الأديان الأخرى دون تعالي، عندها سيستجيبوا لنا بإذن الله. وفقكم الله لكل خير. ويمر العمر بنا ونمر على أفكار فيها ما ينفعنا حين بعقل نختار. الماضي يهدينا خير دروس للعمر، والحاضر بيدينا نهديه حصاد الفكر، والحاضر بيدينا نهديه حصاد الفكر.